أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخواننا الكرام، يا رب تكونوا خير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن بسبب فيروس كورونا خصم 28,000 جنيه من عربية نيسان قشقاي الفئة الأولى موديل العربية 2020. وطبعا الخصم جاء علشان تحريك السوق، لأن سوق السيارات بصراحة نايم جدا ومحدش بيشتري عربيات جديدة. علشان كده عملنا الموضوع النهارده، وهنقول كمان لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بنيسان قشقاي الفئة الأولى موديل العربية 2020، وكمان هنقول لحضراتكم على سعر العربية قبل الخصم وبعد الخصم. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالعربية اللي معانا النهارده، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على بعض المواصفات الخاصة بعربية نيسان قشقاي الفئة الأولى. وحضراتكم عارفين إن في 4 فئات من العربية هنتكلم عليهم إن شاء الله في مواضيع قادمة، ولكن النهاردة هنتكلم على الفئة الأولى اللي هي نيسان قشقاي موديل العربية 2020. والمواصفات العربية كالتالي: سعة الموتور 1200 سي سي، قوة الموتور 115 حصان، أقصى سرعة للعربية 175، التسارع بتاع العربية 12.9، الوقود بتاع العربية 92، استهلاك الوقود لكل 100 كيلو متر 5 لتر بوينت 6 من 10، بلد المنشأ اليابان وبلد التجميع بريطانيا، الطول الكلي للعربية 4 متر 394، العرض الكلي للعربية متر 806، الارتفاع الكلي للعربية متر 595، ارتفاع العربية عن الأرض 180 سم، قاعدة العجلات 2646، حجم الشنطة 430 لتر، عدد المقاعد 5، نوع الجر جر أمامي، عدد السلندرات 4، سعة خزان الوقود 65، عزم النيوتين 165. دلوقتي هنقول لحضراتكم على سعر عربية نيسان قشقاي الفئة الأولى موديل العربية 2020. والسعر اللي هنقوله دلوقتي قبل الخصم، سعرها كان قبل الخصم 384,900 جنيه. سعر العربية قبل الخصم 384,900 جنيه. طيب سعر العربية بعد الخصم 365,900 جنيه. سعر العربية بعد الخصم 365,900 جنيه. النهارده كان موضوعنا عن نيسان قشقاي. استنونا ان شاء الله في مواضيع جايه عن كل العربيات الموجوده في السوق المصري. موضوعنا النهارده خلص، استنونا في مواضيع جديده واخبار جديده على قناتكم على اليوتيوب قناه عربيات. لو عجب حضرتك الفيديو او استفدت منه ما تبخلش علينا اللايك، وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.